ما شاء الله. مو قلت لك انا ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. عاش. صباح. تيجي الثانية بالطابة. 2-2. ما شاء الله. حجم طيب. حجم طيب. كبير بس خل اعدل السبينر. اذا سمجت حلال حلو. وإذا سمجت حرام. اذا سمجت حرام السالفة مكيسه. ينشر حلال حرام هذا ينشر. اكيد 100%. شنو شمشوم يا لا بشرفك الا هو الا هذا. هو ها لا اخوي نغير القوع قبل. ما شاء الله. وين شو اسمه؟ ارفع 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 من ذيلها بس مد ايدك بس مد ايدك من ذيلها. لا لا فلت السنار لا تخليها تنقلب. لا تخليها تنقلب. شاقف جو قدام بالصدر. سام ذيلها. ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله. وزر باك لا تلف. حي الله السيد. ما انت مال الزينبي هذا. يعني هي سمكة بطوله، شلون لاح شلون لعتها ولك؟ ما شاء الله. امكانية ها؟ امكانية يا عمي. ويا السادة الغوالي. تحياتنا عمنا الطيبين. وللصبح. حبيبي. وبنص البحر. ويعني سبيطي. للصبح. الحمد لله. اقعد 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 ليش واقف اقعد. وجهك ما طالع وجهك على قولتهم. الصوت لحبه. الصوت هلي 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 هلي. مو يمها مو يمها يا ماكينة ايش بيك؟ انا اخسر هدايا جو الماكينة. اذا جو الماكينة انا اخسر لك اياها بعد. هي بالماي وانا اقول هسه برطامه يعني متاكد منها. لا مو برطامه. شرط من حدر الطراد اجيب. اذا مو برطامه ايش تريد اعطيك؟ بس انا اخو ما شايفه. وانا هم ما شايفه، انا قلت لك مو برطامه. برطامه ولا مو برطامه؟ ثقيلة فوق فوق لا تفلت تفلت تفلت. علي كيف؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله. عاش عاش. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله سيدنا العزيز. يا حي الله سيد. حبيبي وقعت من النوم متحلف لهن انا. شنو قاعد حلمان؟ ما ادري حلمان بالضلع. الخيط يزلق. على براحتك، على قولة هذا. شنو براحتك؟ وينك براحتك؟ على براحتك، لا على كيفك ولا هي براحتك. ماكو على راحتك، شنو على راحتك؟ ما يشتغل عندنا هذا الشيء. على راحتك. اقول لك شوي ما طفرت. ما قاعد يصعد، انا اول مرة اشوف ضلع هيجي، لا يصعد لا شيء. هكر هذا مو ضلع. ما ادري يغشم روحه لو شنو. شو تقول سيد؟ اكو ضلعه ما تطفر؟ ما شيء ضلعه ما تطفر. عاش. نامت رجعت؟ اي. مو ضلعه. ما شاء الله. لا ضلعه مبينة. ضلوع. سوالف. لف خيطك، لفه لفه لا يشربك مرة ثانية، لفه. بطامه حجي من هاي. خيطك خيطك خيطك، رخي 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 بسرعة. يلا حمدو. يلا سيد. حمدو. ما شاء الله. انا مو هيك كنت. هيك هيك هيك. اكبر منك. ما شاء الله. يا مو قلت لك انا. مال غنم حجي. مال غنم. شنو البياض هذا؟ صباحية هاي. عافية الصباحيات. ما ادري. شوية ما صايدين وايد. الجو قد ضامين. نزلت الغفة بعدت قالت انا كنت تبرك. وين؟ وين كنت نايم على الرصيف؟ ما كان ضلع. مو ضلع هاي خوي. مو ضلع. يا مو ضلع. تعلمني قال فعل. اي. ما انت ترفعها. لا عيب، جاو الشاقة وين ما خلينا. شوف كان يا يوم استخدم شاقة. فلتت. والله العظيم فلتت. فلتت السنارة لو من السنارة فلتت. قطعة السنارة. مولاي. حي الله السيد. ما شاء الله. تستاهل سيد، تستاهل. دردمون هاي. والنعم. مو شنوقه هاي بنت عمها. تستاهل، الف عافية، الف عافية سيدنا. سيد توكل؟ يلا سيد. هسه نشوف لنا شني؟ جوا سافل. روح عيني. ديك في الصبح. يا الله. ما شفنا حمدو، ما شفنا راوينا. ما شفنا. ما شاء الله. شغل عدل. هذا الشغل العدل. شغل عدل والله. عاش عاش حمدو. ما شاء الله. صغيرة ها؟ اي صغيرة. صغيرة. والله. شبرين صغيرة. ما شاء الله، عاشت ايدك. دام صيدك دام صيدك سيد. حبيب الجميع ان شاء الله سيدنا. عاش. الف عافية. شنو الاخبار؟ group كامل كله سادة. الله اكبر. وينها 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 سيد؟ عاش. عاش. ليلية ليلية. يا الله يا الله، ما شاء الله. خوش برطانة. لا لا لا، ارفع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله وعاش. عاش السيد، عاش العمار. ما شاء الله، شغل عدل. ما شاء الله. وهسه كشف الوقت علينا ثاني يوم من السفرة، والاجواء كلش حلوة. هذا البحر الدوق، وهنا الشباب الزينة قاعد يصيدون. هاي السفرات والقعدات الحلوة شوفوها، والله ما تتعوض. قواك الله. ناخذتنا قاعد يرتب لنا شاي. تسلم. وهذا الحجم الطيب. ويا احلى ساده عمي، ويا احلى ساده الطيبين. هاي الاجواء الحلوة صباحية ثاني يوم من السفرة. هذا الشعر الزين، هذا الشعر المعدل. عاش عاش حمودي. جاي تسوي؟ يعني هاي القصة تترجعها؟ ها عاش ايدك والله. حرامات هذا يصير 50 كيلو. انا اقول لك عمري من يصير 50 سنة اجي اصيده. هذا حاليا صغير حتى ما يسوى والله. حرامات حرامات والله. يلا هذا ناخذه. ودع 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 ودع. اطلق الصراحة اطلق الصراحة. عاش سيدي عمي. واحلى غدا اول يوم السفرة. هذا سيد شنو هذا؟ يلا تشريب باميه، تشريب يعني. ها تشريب من قلب البحر، بلحم غنم، بلحم غنم. وتفضل عينك. شنو الواهس اللي عندنا؟ شنو الواهس اللي عند الحداقه؟ قواهم والله. حمود الطيب ناخذتنا العزيز يعني الباميه للصبح. اها ما قصدنا نص البحر هذا الرقي رقوق من نص البحر. الف عافية. الف عافية. يلا شباب نتغدى وراجعين لكم ان شاء الله. هاي الاجواء الطيبة. شنو حمد ما شفنا ما شفنا. يا الله ارفع. عاش عاش والله ما شاء الله. طيب اثنينكم تسحبون. شنو سيد صايد؟ يا الله يا يطلع الاول. ارفع ارفع لف لف لف. هاي وحده. اسحبها اسحبها بيدك اسحبها بيدك. هذيك الجوا هذيك. كش لا اسوي كش لا اسوي كش لا اسوي. هذيك الثانية برطابها. لك 2-2. ولك ذبيت حمل يا سيد والله العظيم. والله ذبيت حمل. شانقه برطامه شانقه برطامه. هسه شرد منك هسه افتح الخيوط. تستاهل سيد تستاهل. الف عافية الف عافية. يتحفنا بس هذا المخلص انت صيدتك دقيقة تعبر. الف عافية سيد. رفعه رفعه سيد. الف عافية سيد. الله يعافيك حبيبي. العافية. حي الله سيد. سيد جاي يصور وجاي تاكل عندي. جتني من الشط اللي هنا. ولك نفتك منها من الشط تجينا هنا النوب. شوفه هاي مال الشط لصيدها لكم هسه رجعت لي بالبحر. وراي وراي تفتر. بس محدثة هاي شوي. ما تفارقني. ها سيد. حبيبي سيد. ويلي الشنوق ويلي ويلي الشنوق. ما شاء الله. ما شاء الله. هاي سيدنا العزيز. هاي تمام. هاي هذا المضبوط. ما شاء الله. يلا سيدي. سيد لفها تطلع الشربك العادي. شنو سيد؟ لو شوم. حليوه؟ حليوه هاي. طبعا السيد صايدها بس انا جاي اساعده. يلا عادي عادي. بطل. مو مشكلة. وينها؟ وين طيها؟ وينها؟ ما شاء الله. ما شاء الله. هذا الحكي العدل. صيدك. واحلى ساده ونواخذه. خله خله خله. ضلع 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 روح روح. وسام اخذ السونار وسام. طلعت؟ ها؟ جيب المنتب؟ المنتب حضره لان هاي لازم منتب. فتحه. يلا يلا يلا. وقف وقف خلنا نعدل لك اياها بس لا تستعجل لا تستعجل. خد تصفح يلا طق خد تصفح يلا. عاش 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 ايدك. عمي نعتوف طلع. طلع نعتوف. عاش السيد عاش. طلع نعتوف. شنو النتوفه هاي؟ النتفه العدله هاي. جيك هاي النتفه هاي من جبتها؟ يا لعلمك. قواك الله سيد. حبيبي يا سيد، شلونك؟ طبعا انتهت رحلتنا احنا، وهذا صيد ابو السوم، فلازم تشوفون انتم صيد ابو السوم الزينبي. هذا شيء قليل قضيناها شو اسمه بس مرة. تشوف الزينبي جاب لكم. شنو سبيطة يعني. شوف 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 السيد، شوف يلا. هذا بالقمرك. لا كضها بالعرض، كضها بالعرض، ولك شايفه غطتك. بالقمرك حسبوها نفر هاي. غطتك. واحد اثنين. لا هذه احنا ما نحسبه يعني. ما نحسبه. ترى اخوك ابو السوم هم ما قاصر يعني، ها ايش بيه؟ هذيك ايش بيه؟ عمي هم لك. ايش بيهن ايش بيهن يعني؟ افتهم. غير طلع ايش صاير لك؟ هاي من نمت ها. خيانة، الموضوع صاير بيه خيانة. ما شاء الله. هذا بالسابع. ما شاء الله. وهذا بالتاسع. الشغل العدل هذا البرطام. وسام ما اقدر اطلع حاليا. لا يولد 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 يولد. اطلع لك بس هاي شوي ما تسلف. شوي ما تسلف هاي. ما شاء الله. الشغل العدل. هذا شنو كان الفضائي؟ هذا كان فضائي، هذا كان شو اسمه؟ هاي ذكرني بولا صاحبنا اسمه جابر. نفس الوجه. والله عشت ايدك سيد. رحله من رحله من العمر. وبالتعزيله بالحياة. اي والله. ان شاء الله نلتقيكم بحلقة جديدة. في امان الله. من قلب الفاو.